جديدة راح نلعب ماستر كرافت، حلقة جديدة من سلسلة حياة noob. طلع يا شباب شو سويت خلف الكواليس، ان شاء الله يعجبكم. واحد، اثنين، ثلاثة. يا شباب هذا هو اللي سويته خلف الكواليس طريقة، وهذا سكني الأسطوري إن شاء الله أغيره، يعني يمكن ما أغيره لأنه صار لي ساعة أبحث عليه. إذا ال server، لا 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 لا، ما بدي أفرجيكم إياه لأنه خلص خلص ختمنا ال server انقلع. يعني ما هذا ولا شيء. مثل ما انكم شايفين جمعت هالموارد الرهيبة. هذا ال bone ال skeleton هذه جمعتها لحالي، وهذا جمعتها لحالي، بس هذا كان ال skeleton. صرت ال skeleton، ويلا ندخل down. احا وانا ناسي وين تارككم. تعال الله لا يوفقكم، تعال تعال لك تعال تعال تعال، وين وين؟ احا احا، كسر كسر كل شيء. لا هذه هون، لا لا لا، هذه استغفر الله، هذه هون وهذه هون. yes yes yes. ترى يا شباب هذه البيت يعني ما اشتريته، اقسم بالله ما اشتريته، سويته لحالي خلف الكواليس. اشترينا البيت، انا سويت المزرعة. طلع يا شباب سويت المزرعة، هذا حقوق الانسان. الله لا يوفق حقوق الانسان لك. يلا وهذه من حقوق الانسان، وهذه من حقوق الكندرة، حقوق الانسان. لا لا يا والله ضلنا وحدة، يلا وحدة خلص سويناها. لا لا يا الله نزعنا كل شي. شو راح نسوي يا اياد؟ اعطيكم شو راح نسوي. راح نصرخ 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 او ننادي على زومبي. لا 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 ما بدنا خلص، ما في شاشات. لا لا يا الله في هون شجرة ببيتي بس ما بدي اكسرها. في هون شجر يا جو، في هون شجر. تي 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 تي. okay اللي بيسألني من وين يا جبت ال diamond؟ مستحيل انسان يلاقي diamond بهالشكل، مستحيل يلاقي بسرعة. لا يا حبيبي انا حكيت لك مرة طريقة تلاقي diamond بطريقة سريعة. يعني شباب والله لقيت ال diamond نفس الطريقة اللي سواها. عزيزي المشاهد بنصحك تروح على قناة تاكو جيمر، وتاكو جيمر رهيب. اكتب بس يا شباب بتلاقي، اكتب اوتاكو جيمر راح يطلع لك اوتاكو جيمر. والله انه اسطورة اوتاكو جيمر، انا بحبه، حتى انا اشتركت بقناته لانه اسطورة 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 والله. انا احبك يا اوتاكو جيمر، لو كنت بتشوف المقطع انا احبك مليون من مليون يا اوتاكو، احبك كتير. لا يب لا الله لا يوفق العيش اللي انا عايش فيها. okay احا شباب والله ناسي اني حطيت هاي الاشياء ببيتي، والله ناسي ناسي. انا سوينا هذه، سوينا هذه تبع ال end، سوينا هذه، سوينا هذا. يلا يا شباب خلينا نحفر التربة، يلا خلينا، يلا خلينا نحفرها يا الله. يلا يا شباب خلينا نحفر التربة، نحفر التربة، خلينا نحفر التربة، خلينا نحفر التربة. استمتع بمقطع عزيزي المشاهد. أنا ماني مستمتع بالمقطع، أنا ماني مستمتع بالمقطع. لأنه هذا المقطع فيه مشاهدات كتير والله حميد. استمتع بالمقطع. صدق ما بصير هادي، هذه بتصير هون. يعني حاطة بالمقلوب شكلي أنا غبي والله. استمتع بالمقطع، يلا استمتع، يلا استمتع بالمقطع حبيبي. استمتع استمتع بالمقطع، استمتع، استمتع استمتع بالمقطع. لازم يكون هيك المقطع. يلا استمتع بالمقطع، استمتع بالمقطع، يلا استمتع بالمقطع. أو نسيت هذا. استمتع بالمقطع، يلا استمتع، استمتع بالمقطع، يلا يلا استمتع بالمقطع، يلا استمتع. ليش عم نحكي استمتع بالمقطع وهو عندنا هذا ولا مضطرين. بس بكر مشان ما يشوف وجهي. بغير skin وارجع لكم اعمل كم هذا. okay شباب، جاهزين؟ لا تشوفوا skin الجديد هلا اللي حطيته. 1 2 3. يعني مقطع مرة استنى، هذا اصلا هلا فرجيتكم اياه بالمقطع السابق، رح نزله اليوم. والله نشان أضوية، صار بالليل، صار بالليل، ايش هذا الأضوية؟ صار بالليل حبيبي والله. خلينا نحط هدول مثلا ممكن هون وهون أحسن والله. حلو. ما استمتع بالمقطع، ما استمتع بالمقطع مع أصدقائك. يلا خلينا ننام، تصبح على خير مامي، وانت من أهل بابي. والله طفولي أنا. يلا 1 2 3، يلا نوم. حكيت هلا في وحوش، وينهم وينهم؟ والله دائما بهمته. ما استمتع بالمقطع. مين ترك لي على الباب لحم زومبي؟ يلا خليني اكل. يا رب ما يجيني، ما اجاني مخص الحمد لله. يلا ننام. يا عاد نعم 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 نعم. لا حدا ناداني. استمتع. اوه ترك لي حدا potion ات. مين اللي ترك لي potion؟ شو هذا؟ يا رب ما يكون potion الخفاء يا الله. طيب نتركه potion الخفاء وهذا نفسه potion الخفاء. هذا شو؟ هذا أكيد استمتع بالمقطع. يا استمتع بالمقطع واشترك بالقناة وفعل الإشعارات ليصلك كل جديد. استمتع بالمقطع، يلا استمتع بالمقطع. لا يا خدتي يابا انا غوصتي. يلا استمتع بالمقطع، يلا استمتع بالمقطع، استمتع بالمقطع، يلا استمتع بالمقطع، استمتع بالمقطع يا اياد، استمتع بالمقطع يا اياد، استمتع بالمقطع يا اياد. مو انا اللي بستمتع بالمقطع، المتابعين يا غبي. يلا استمتع بالمقطع، يلا استمتع بالمقطع يا المتابع المتابع المشاهد. يلا راح، يا الله شو اعمل؟ خلينا نحط مثلا كده. يلا دقيقة دقيقة دقيقة، عندي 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 عندي. والله استمتع ما استمتع بالمقطع، لا استمتع بالمقطع، استمتع بالمقطع. استمتعنا بالمقطع، استمتعنا بالمقطع. رهيب والله، رهيب يا بيت، رهيب. عشان تشوفوني يا هاي سكني. وأخيرا جبته. لا يا الله. تان تان تان. والله يا الله استمتع بالمقطع، والله يا انك زفت. استمتع بالمقطع يا اخي، استمتع بالمقطع، استمتع بالمقطع، استمتع بالمقطع. بدك تلعبها بال bow، هاي ال bow منيح. يلا نعجب اللي فايز، فايز هو فات الندى. شباب خلينا نحول creative ونصلح كل شيء. شوف على المقطع القديم امبارح. أحد تكبروا. راح ارجع لكم اصلح ال map وارجع. سلسلة جديدة حياة النوم. الكلاب يا اخي الكلاب، الله لا يوفقك كلاب. اموت واحد واموت اثنين بس يا اخي، والله عندي وحدة يا اخي. يا الله انقلع انقلع الله، والله عندي واحد. انقلع انقلع، لا بعد بعد. ضربة واحدة والله اسف. اعمل هيك هيك. جماعة الكلاب الوسخة حيوانة من نوع شو البق. والله انهم حيوانات والله. يعني كل هالتعب وصار ساعة مجمع هذول. ميرا معنا اليوم، ضيفتنا الحلوة ميرا. ميرا تعالي تعالي تعالي. okay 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 okay. معنا اليوم الكلبة ميرا. امزح امزح. okay طلع يا شباب شو سويت فخ. انا والله نسيت احط فيه شغلة. تعالي. اوه يا سلام، انتي احلى من آية. يلا تعالي. تعالي حطي اشياء هون بالصندوق. تعالي yep yep، حطي اشياء بالصندوق. أحا نسيت هدول يا الله. شو نسيت؟ انت سمعتيني؟ نسيت احط شغلة. هلا هلا برجع، راح ارجع لكم. لا لا تفوتي لحتى احكي لك. ما حكيت لا تفوتي لحتى احكي لك. عم بعمل مفاجأة حلوة. ماشي، وبعدين بجيبك. ماشي. تعرفين شو عم بعمل يا شباب؟ عم بعمل اشي رهيب. اطلع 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 اطلع، افتح الباب. حط cobblestone وحط هيك. طلعوا يا شباب شو سويت. نحطها على الراس هون zero. يلا خلصنا خلصنا. يلا يلا يلا، كنت عم سوي لك مفاجأة إن شاء الله تعجبك، يعني رح تعجبك صح يا شباب؟ ميرا تعالي الحقيني. creeper بعدي عنه. لا ليش؟ قتلك مو؟ شوف انت وين بيتي؟ يا الله لك هذا هذا صعب صعب يا اخي. لا بيتي. لا بنفس الفيديو. خلينا نقتل الزفت هذا، هذا عم يضايقني لانه موت يا اخي. جوعان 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 جوعان. طلعوا يا شباب طلعتك. خلينا نحط هون، حط باب لشو؟ ايه والله صح، والله صح. خلينا نحط باب. ايه والله صح صح، والله معك حق. خلينا نحط هذا الباب. والله رهيب رهيبة الفكرة، رهيبة. بعطيه 10 من 10. نشوف هلا لما الواحد بيمرق شو بينط هيك ويفوت هيك، بس الوحوش لا. يلا فوتي. بابا مصور اصحي متي. يلا فوتي فوتي تعالي فرجيك مفاجأة أنا والمتابعين سويناها. فوتي استني استني، ايه هلا بفرجيك إياها. يلا تعالي استني استني، استني دقيقة، تعالي حقيني. يب يب تعالي تعالي، غمض عيونك اعملي هيك. يلا امشي امشي لهون امشي. طيب غمض عيونك. أسطوري. غمضي غمضي، لا غمضي، لا لا غمضي غمضي، خليكي بتغمضة ماشي. اسف اسف. تعالي فوتي لهون. لا غمضي غمضي، فوتي لهون فوتي، بس لا غمضي، خليكي مغمضة. لا يا الله لك، تعالي فوتي، فتحي عيونك. بيت، فوتي بيت أسطوري. لا يا حبيبتي مو سجن، بيت رهيب سويت لك اياه. افتح الباب، افتح الباب، افتحي. تعالي فوتي، لا تخافي لا تخافي، لك في مفاجأة بالصندوق. ماشي فوتي يلا. باي باي على السجن. لا تبكي لا تبكي. طيب بطلعك بشرط، بطلعك بشرط، بطلعك بشرط، بس احكي لك الشرط. بطلعك انك تحكي اياد ملك اليوتيوب. احكي، بطلعك واحكي اياد ملك اليوتيوب بس. طيب خلص احكي اياد، اياد ملك اليوتيوب. طب احكي اياد ملك اليوتيوب وبطلعك. يا الله احكي اياد ملك اليوتيوب وبطلعك، والله بطلعك، والله بقتلك. لك احكي لي اياد ملك اليوتيوب. احكي اياد ملك اليوتيوب. طلعتي؟ لا لا فوتي. احا موتك موتك وانت ما تدري. عم تحكي لهلا هي، عم تحكي هي. تعالي تعالي والله تفوتي السجن. انت وينك؟ رح تفوتي السجن غصب، رح تفوتي السجن غصب عنك. انت عم تمشي؟ لا لا عم بعد عن رحتي؟ ليش؟ خبر. لحد دلوقتي في مي.